السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله نشوفوا لا كوريكسيون ديال واحد ديال ليكزامان ديال الانفورماتيك دو جيستيون بالنسبه للسيسيون نورمال 2018 ديال الفاكولتي ديال الازرو. نبداو بالنسبه للكيسيون الاولى على بركه الله. عندنا هاد لو طابلو هنا اللي فيه هاد لي زانفورماسيون. عندنا المونطو ديال التيفيا ولا لوطو ديال التيفيا، لو كود ديال لارتيكل والبري اونيتير. هنا عندنا الكالكول ديال التيفيا. قال لك هنا في دي 2 يعني في la cellule T2 فيها C2 fois A1 يعني C2 fois A1. Si on recopie au glacis la formule en bas يعني درنا كوبي هاد لا فورمول تحت، شحال تعطينا في دي 3؟ شحال قلت لي عندي هنا لا فالور في دي 3؟ بالنسبه لدي 3 تعطينا فالور هي 0. علاش؟ حيت عندي هنا دي ريفيرونس اللي هما غولاتيف، وملي غادي ندير كوبي لتحت اكيد هاد لي ريفيرونس غيتحركوا لتحت. يعني ملي نديرو كوبي لدي 3 عندي تكون عندي ايكال C3 فوا A2، وهنا في A2 عندي 0 ما عندي والو. هنا A2 ما عندي والو، يعني غتعطيني لا فالور اللي هي 0، يعني غتعطيني 200 فوا 0 اللي هي غتعطيني لا فالور اللي هي 0. الجواب هنا هو دي. نشوفوا لا كيسيون الثانيه. دون اون في دو كالكول اكسل لي دوني سون ستوكي دون. فين كيتحطوا لي دوني بالنسبه للاكسل؟ في الاكسل لي دوني كيتحطوا بالنسبه عندي لي سيلول. هادي سؤال باين، يعني فين كندخل لي دوني؟ هنا في لي سيلول. هادي سيلول هنا فين كندخل لي دوني ديالي. نشوفوا لا كيسيون 3. بالنسبه لا كيسيون 3، si je tape le mot bonjour dans une cellule et je appuie sur entrée, Excel interprète saisir comme textuel. يعني هنا بحال تكست حيت فورمول. باش كنعرف لا فورمول كتبدا بايكال، اي فورمول خاصها تبدا بايكال. لي نيميريك باينين الارقام، هنا هو واحد النص. نشوفوا لا كيسيون، يعني الجواب هنا هو سي. نشوفوا لا كيسيون 4. La cellule A1 contient la valeur 30 يعني فيها في A1 فيها 30. La formule عندي la formule si A1 inférieur strictement يعني أصغر قطعا من 30. valeur c'est vrai oui, valeur c'est faux non. renvoie. واش عطينا ايرور؟ لا ماش عطينا ايرور، حيت عندنا لا فورمول مقاده هنا لا تيست لوجيك. valeur c'est vrai valeur c'est faux عندها هنا دي غيومي يعني كلشي صحيح. كيبقى واش غتعطينا وي ولا تعطينا نو؟ غتعطينا نو. علاش؟ حيت عندي هنا لا فالور انفيريور ستريكتومون يعني اصغر قطعا. خاص هاد لا فالور تكون هنا تكون 29 ولا تكون 29.11، المهم تكون قطعا اصغر من 30، ولكن هنا ماشي اصغر قطعا من 30 ولكن اصغر او تساوي 30، يعني غتعطينا لا فالور سي فو ولا هي نو. سي بون. نشوفو دابا لا كيسيون 5. هذا هو لا كيسيون 5. عندنا هاد لا فورمول سي وعندنا او، ملي كنقولوا او كتعطينا لا فالور سي فري. ملي كيكون واحد يعني يكون غير واحد من هاد لي تيست لوجيك صحيح كتعطينا لا فالور سي فري. يمكن كتعطينا لا فالور سي فو ملي كيكون جميع لي تيست لوجيك غالطين. ملي كيكونوا غالطين كلهم عاد كتعطينا فالور سي فو. ولكن هنا شنو عطينا او كتبها هنا بري اصغر من 400 وهنا غارونتي. ما كندخلوش بري و غارونتي، انا كنحطوا لا ريفيرونس ديال لو بري، كنحطوا هذاك لا ريفيرونس ديال لو بري. في هذه الحاله تعطينا ايرور. علاش؟ حيت نورمالمون ما خصش يعطيك هنا لو بري. كتشوف فين كاين عندنا لو بري. هنا لا سيلول دو بري كونتيان، يعني هاد لا سيلول دو بري، هاد لا سيلول هذيك لا سيلول هي اللي غيعطينا مثلا دي 3 ولا سي 3 ولا اش 4 ولا هي اللي خصها يحطينا. يعني هنا تعطينا ايرور، هنا بيج. وبالنسبه كذلك للغارونتي خاص يعطينا لا ريفيرونس ديال لا غارونتي. واش كاينه في لا غارونتي اللي كاين مثلا لا غارونتي في اش 5 كنحطوا هنا اش 5 تكون ايكال 30. ما كيكتبوش غارونتي. هنا اكسل ما غاديش يفهم اشنو كتبتي ليه، حيت كتبتي ليه غارونتي. فهمتي؟ يعني هنا غتعطينا ايرور. كل مثلا عطانا هنا لا ريفيرونس ديال فين كاين البري، وهنا لا ريفيرونس فين كاين لا غارونتي غتكون صحيحه. كيبقى انك تشوف هنا الا كاين عندنا هنا البري خاص يكون اصغر قطعا من 400 والغارونتي خاصها تكون ايكال 30. يعني هنا اون فوا يكون عندي واحد لا فالور اللي هي صحيحه غيكون عندي لا فالور سي فري. الا شفنا هنا لو بري كونتيان لا فالور 500 ولا قلت 500 اصغر قطعا من 400 يعني غتعطينا لا فالور سي فري اللي هي اشا كونسي. ولكن هنا ملي عندنا هاد بري هنا وهاد غارونتي ما عندناش ديفيرونس، يعني اصلا ايرور. يعني الجواب هنا هو ا. عرفتي هنا عطاكم بري غارونتي، هنا عطاك A1 اصغر و B1 ايكال، يعني خاصو يعطيك على هاد الشكل.
عندنا هنا سي اي. ملي كنهضروا عاوتاني على فونكسيون اي كتعطينا لا فالور سي فري ملي كيكونوا جميع لي تيست لوجيك صحاح، عاد كتعطينا لا فالور سي فري. اون فوا كيكون واحد لا فالور ولا واحد لو تيست لوجيك غلط كتعطينا لا فالور سي فو. عندنا هنا اي خاص تكون عندها ا1 اكبر قطعا من 100 و بي 1 تكون كتساوي 3. وعندنا هنا هاد الفورمول ستوكي في سي 2. لا سيلول ا1 كونتيان لا فالور 80 يعني هي اصغر من 100، وهنا خاصها تكون اكبر قطعا من 100 يعني عندنا واحد لا فالور اللي هي فو. ملي في لا فونكسيون اي ملي كتكون عندنا واحد لو تيست لوجيك اللي هو غلط يعني كتعطينا ديريكتومون واحد لا فالور اللي هي فالور سي فو، يعني تعطينا نو. يعني هنا تعطينا نو، الجواب هو بي. عطينا نو هو الجواب هو بي. هكا دابا نمشيو للجزء الثاني ديال هاد التمرين. دابا نشوفو ليكزارسيس الثاني ديال الاكسل اللي فيه هاد المعطيات. عندنا لا فوي الاولى سميتها كليون، لا فوي الثانيه سميتها ارتيكل. عندنا هنا كليون، هادي ديال لي كليون، هادي فيها ارتيكل، هذا فيها الكل دي دوفي كما كاين هنا. بالنسبه لهاد الاكزارسيس هادي اللي فيها الكالكول ديال لي دوفي حطيتهم انا في اكسل باش نخدموا عليهم باش يبان لكم لي كيسيون. عندنا هنا الكيسيون الاول كاين هنا الكيسيون الاول la question 7. شنو la question 7؟ نشوفوا دابا la question 7. La question 7 هي قال لك quelle formule inscrire في B4 qui fournit l'adresse d'un client. يعني هنا B4 نحطوا فيها واحد لا فورمول اللي غتعطينا l'adresse ديال لو كليون. هنا نستعملوا لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال. علاش ماشي اوريزونتال؟ هنا فيرتيكال حيت لي دوني اللي عطانا هنا عطانا دي دوني اللي هما فيرتيكال، عطانا النوم هكا فيرتيكال، ادريس فيرتيكال. كون كانوا هنا هوريزونتال غنخدم لا فونكسيون دو ريشيرش هوريزونتال، يعني غتكون عندي لا فالور شيرشي لا فالور عفوا لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال. لا فالور شيرشي عندنا هنا لا فالور شيرشي هي بي 3 حيت بغينا نعرفوا هاد الديل شنو هو الادريس ديالو. انا لا باج اللي غندير فيها لا ريشيرش كان عندي في لا سيلول ولا في لا فوي كليون. داكشي علاش عندي هنا كليون، هاكشي علاش كنصلح هاد كليون. هذا علامه ديال تعجب هكا كتكتب ملي كيكون عندي واحد لا بلاج خارج هذاك لافو اللي كنخدم فيها كتسمى هنا السميه ديال لافو، وكتكون عندي هنا العلامه ديال التعجب. ابخي عاد كندخل لا سيلول، انا كندخل لا بلاج. مثلا انا كنت دخلت لا بلاج على هذا الشكل وحيت مثلا هادي حيت هادي وقع لي لا بلاج ا 3 سي 3 اعتبروا لا بلاج ديال هاد لافو، يعني اعتبروا هو مثلا هو سي 3 هو ا 3 مثل انا اعتبروا هاد لا بلاج اللي كاين عندي هنا بالنسبه لنفس لا بلاج نفس لافو. هنا 2 حيت عندنا لا دوني هنا اللي كنديروا لها لا ريشيرش كاينه في لا كولون 2، كاين عندي في لا كولون 2 و فو باش تعطينا لا فالور اكزاكت، باش تعطينا لا فالور اكزاكت. نشوفوا دابا هاد لي دوني اللي عطانا بالنسبه للاكزرسيس. هنا فيه لا ريشيرش فيرتيكال فالور شيرشي صحيحه عندي هنا كما كتشوفوا لا فالور شيرشي هي هادي. عطانا بي 3 كليون هنا ا 2 من حتى بي، عندنا ما عطاناش سي، عطانا بي 7 يعني، وعندنا هنا لا كولون 3 لا دوني ما كانش لا كولون 3 كاينه في لا كولون 2، يعني هذا خطا هذا غلط. كنمشيو لبي ريشيرش فيرتيكال فالور شيرشي اللي هي بي 3 نقطه فاصله كليون، يعني هذاك لا بلاج ديال ا 1 حتى نفس الشيء حتى لبي 7 من ا 2 حتى لبي 7. وعندنا هنا عندنا لا بلاج غلط. علاش هاد لا بلاج غلط؟ حيت الا شتي هنا لا بلاج كيكون عندي ا 2 بي 7. انا شنو دار ا 2 2 بوين، داك شتو هنا 2 بوين. انا شنو دار نقطه فاصله، يعني هذا بيج خطا. ما خصش تكون هنا نقطه فاصله، خاص تكون فيه 2 بوين، خاص تكون فيه 2 بوين، يعني حتى بي خطا. كنمشيو للسي. الفرق ما بين سي و دي هنا دار من ا 2 حتى ل سي 7 وهنا دار من ا 2 حتى ل بي 7. وعندنا هاد لابلاج لا كولون اللي هو ا 2 صحاح بجوجهم، سوا درنا حتى ل سي سوا درنا حتى ل بي. حيت الا درنا حتى ل بي فيه لابلاج دونيت هو لا كولون 2 هو لا كولون 2 وفيه لي دوني. سوا مشينا كاع حتى ل سي ودرنا لا كولون 2 يعني هذاك لا كولون اللي زدناه سي ما فيهش المعلومات اللي كنقلبوا عليهم. يعني هنا
الصحاح هما مثلا نحطوه بي او سي او دي. لي ريبونس اللي هما صحاح هما سي و دي. سي و دي هما لا اللي يعطينا لا فالور ديال لادريس. هاد الجوج غيعطينا لا فالور ديال لادريس سي و دي. نشوفو لا كيسيون الاخر. نورمال كبرات شي شويه باش يبان لكم. عندنا هنا كيسيون 8. كيل فورميل انسكرير اون بي 5. يعني فين عندي هاد بي 5؟ بي 5 هي هادي هي بي 5. اشنا هي لا فورميل اللي غندخل في بي 5 كي افيش لا فيل يعني مدينه فين ساكن لو كليان ابري سيزي سون نوم دو لا سيلول بي 3. يعني انا على النوم ديالو في بي 3 بغيت نعرف فين المدينه، فين اش من مدينه فين كاين. يعني هنا غندير ايكال عاوتاني غندير ريشيرش فيرتيكال ولا فالور شيرشي اللي هي عديل يعني بي 3. كندير نقطه فاصله كنمشي كنجيب هذاك لا بلاج ديالي اللي كندير فيه لا ريشيرش. هذا هو لا بلاج اللي كندير فيه لا ريشيرش. كندير نقطه فاصله نقطه فاصله نقطه فاصله. كنرجع لهنايا نقطه فاصله عفوا مش هادشي هكا بي 3 لا بلاج ديالي اللي كاين في لا في كليون من ا 3 حتى سي 7. هنا كنديرو النيميرو دو كولون اللي فيه لا فورماسيون اللي هو لا كولون 3 اللي هو لا كولون 3. ابري كندير نقطه فاصله وكندير لا فالور اكزاكت يعني فو وكنسد القوس كندير اونطري كتعطيني فاس. هنا هادي الحمي كاين فاس وهي هادي لا فونكسيون اللي خاصنا نديروها. نشوفو دابا هنا شكون اللي صحيح. عندنا هنا ريشيرش فيرتيكال اوريزونتال. يعني هاد الريشيرش اوريزونتال مشات. يعني دابا بي سي ما كاينش 100% سي ما كاينش. عندي هنا ا كاين الريشيرش فيرتيكال لا فالور شيرشي بي 4. انا ماشي بي 4 كنديرو سي بي 3 حيت المعلومه كاين عندي هنا في بي 3. لا فورماسيون كاينه في بي 3 اللي كنديرو لها لا فالور شيرشي. لا فالور شيرشي هي عادل ماشي العنوان ديالو هو عادل. يعني هنا خطا تاع الكيسيون تاع لا ريبونس اللي هو غلط. واصلا عندنا لا ريفيرونس خاصو يكون لا ريفيرونس ديال هاد لا بلاج من لا في كليون من لا في كليون ماشي من نفس لا في. يعني تاع هذا خطا. نمشيو للبي. عندنا فالور شيرشي فالور عفوا ريشيرش فيرتيكال فالور شيرشي هي بي 3 صحيح. لا بلاج كليون من ا 3 من ا 2 حتى سي 7 صحيح. عندي هنا هذا هكا صحيح. يعني هذا بي صحيح بي صحيح بي كله صحيح. نشوفوا دابا دي فيه المشكل هنايا. شوف فين كاين مشكل دار لكم هنا نقطه فاصله نقطه فاصله نتايا نقطه فاصله ما خاص فيها تكون 2 بوين بحال هذا الشكل 2 بوين. يعني كيبقى لا ريبونس ديال لا كيسيون 8 هو بي. لا ريبونس ديال لا كيسيون 8 هو بي. جواب هو بي. عندنا هي لا فالور شيرشي بي 3. لا بلاج عندنا هنا 2 بوين. عندنا لا بلاج عندنا المعلومه كاينه في لا كولون 3 وبغيناها تكون اكزاكت. يعني هنا كناخذوا بي. كنمشيو دابا لا كيسيون 9. بالنسبه لا كيسيون 9 عندنا كيل فورمule inscrire en B9 qui affiche la désignation d'un article après avoir saisi son code dans la cellule A9. يعني مشينا هنا للطابلو. يعني B9 هي هذه هي B9. اشنا هي لي فورمول اللي خاصنا ندخلو هنا في B9 باش تعطينا هاد لا ديزينياسيون. مشينا هنا لارتيكل عندنا لي ديزينياسيون عندنا هنا الكود دارتيكل وعندنا البري يونيتير. يعني باش نجبدو عاوتاني كنستعمل فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال. يعني كنديرو ايكال ريشيرش فيرتيكال كنديرو لا فالور شيرشي. يعني هنا هو الكود دارتيكل اللي هو A9 كندير نقطه فاصله كنمشي نجيب هاد لو طابلو اللي كاين عندي هنا اللي هو من A 3 حتى سي 11 هو هذا. بالنسبه لهاد لافي اللي هي ارتيكل كندير نقطه فاصله نمسح هادشي نقطه فاصله كندير النيميرو دانديكس كولون اللي شفنا النيميرو دانديكس كولون فين كاين عند لا ديزينياسيون هي لا كولون 2. يعني غندير لا كولون 2 عفوا نمسح هادشي ديالاش
الا خليتيها ماشي مشكل، ولكن نحيدوها باش نكونوا بحال بحال مع لي ريبونس اللي كاين عندنا بالنسبه للاكزرسيس ولا ليكزامان. هنا نديرو فو ونسدو القوس ونديرو اونطري. انا عندنا ابخي مونت، و باش هذا خاصنا نردوه يكون فيكس باش ندير ليه كوبي تبقى عندنا هنا لا دوني صحيحه. هكا كتجبد لا ديزينياسيون ديال لا ديزينياسيون ديال هاد لي كود اللي عندك هنايا. شوفوا دابا ليكزرسيس ولا ليكزامان شنو حط لكم. عندنا هنا بالنسبه يعني غتكون عندنا عاوتاني غوشيرش فيرتيكال، يعني هنا عندي غوشيرش اوريزونتال يعني ما كاينش، يعني غتبقى عندي هنا يا ما غيكون بي ولا سي ولا دي. نبداو عاوتاني بي عندنا هنا لا غوشيرش لا فالور شيرشي هي 9، هي ا 9 ارتيكل. نشوفوا هنا لا بلاج مقاد عندها ارتيكل، عندنا A2 وعندنا هنا 2 بوا، عندنا هنا بي 11 يعني صحيح. يعني عندنا نقطة فاصلة، عندنا هنا نقطة فاصلة فو، يعني هذا صحيح، هذا صحيح. نشوفوا دابا 8 نشوفوا سي، عندنا فالور شيرشي هي A9 صحيح. عندنا الارتيكل عندنا هنا ما عندناش 2 بوا، عندنا نقطة فاصلة، يعني هذا خطأ، هذا خطأ. نشوفوا دابا عندنا ريشيرش فيرتيكال A9 نقطة فاصلة ارتيكل A2 2 بوان سي، هذا صحيح، صحيح حتى هذا تا هو صحيح. هنا عندنا بي وعندنا هنا سي، يعني لابلاج اللي خداو في الاول خدا هاد لابلاج. بالنسبه لبي خدا غير هاد لابلاج، بالنسبه لدي خدا هاد لابلاج. يعني واخا خديت هاد لابلاج اللي هو ا حتى لبي 11 غتعطيك لا ريبونس، حيت عندنا لي دوني كاينين يعني بالنسبه لهاد لا كولوم. يعني الجواب هنا غيكون هو بي و دي، الجواب غيكون هو بي و دي. نشوفوا دابا كيل formule inscrire en D9 qui fournit le prix unitaire d'un article après avoir saisi son code dans la cellule A9. يعني هنا D9 هو هذا، يعني بغينا لو بري. لو بري نفس الشيء كنديرو ايكال recherche verticale لا فالور شيرشي اللي هي هنا A9 اللي هي الكود. ابخي كنمشي كنجيب لابلاج ديالي اللي هو هذا، كندير نقطة فاصلة، كنديرو 3 حيت هنا لي دوني هنا بالنسبة لكولون 3، وكنديرو هنا فو وكنسدو القوس كيعطينا المونطو ديال هنا. خاص هذا نردوه يكون ابسولو دي ريفيرونس ابسولو. كنكليك على F4 عفوا هاد الشكل، عفوا نرجعو هنا نديرو غير طابليغ ونديرو اونطري، كتعطينا الدوني سي بون. نشوفو دابا بالنسبه ليكزارسيس. عندنا هنا انديكس ما كاينش، عندنا ريشيرش فيرتيكال اوريزونتال يعني ما كاينش، ريشيرش اوريزونتال يعني ما كاينش. كيبقى عندنا لا ريبونس هو دي. لا ريشيرش فيرتيكال كتبقى عندنا هنا A9 نقطه فاصله ارتيكل هذاك لابلاج من A1 حتى سي 11 لا كولون 3 لا فالور سي فو، يعني لا ريبونس هنا هو دي. غادي غنسيلو نكونو سالينا هاد لابارتي ديال ليكسيل، ابري نشوفو ان شاء الله لابارتي ديال لاكسيس. بون كوراج، الله يعاونكم. كنتمنى انكم تستافدوا معنا بالنسبه لهاد لا كوريكسيون. الله يعاونكم، بون كوراج.